السلام عليكم this is your boy big reaction جانا لكم الولاد برياكسيون جديدة again كما كملنا الرياكسيون متاع كلاي البركان 2 part 1 الولاد هبطت عندني ولات وباز انتو ما تفرجتوا فيها وتستنيوا في الرياكسيون هذه دونك نحب نقول لكم راني منيش نخيبكم ان شاء الله تكونوا قعدتوا متحمسين let's go ونشوف شنو الاجواء خلطنا بالضبط برا ارجعوا ركزوا صاحبي في الرياكسيون الاخرى 14-37 كيف توسع فهمت يودي ثانيه ما نفلتهاش يعني let's go ونشوف شنو الاجواء الاولاد let's go الاولاد شوفوا شنو الاجواء برشا فوضى تستنى فينا تحمست انا واحد من الناس في الرياكسيون الاولى في البارت 1 وباش باش نزيد نتحمس تو let's go يو البيت كاسح اسمع عشنا في الزنقة يا نوخة تشبك يا ابو علام بالصغرى ريوسنا مدموغة كتاي بالقسام عشنا توك البوخة ما بين زبراتها وشيوخة تكبرنا سمرين اللغة ما نجي اسكام كبرنا وين الناس يقاسوا من غير الكلام وين الفقر داير غزو سلسل الاقدام في مجتمع عمدا نكس راسو كيما الاغنام العبد ولله مخلي تراسو كيرا وديما القدام مطفي في ناري بالماري ما ننسى دماري يخي صالي ما يطيح دولاري واللي سمعونا هم البرقي بنحلهم لقمل لشاتي مني كم الكل مش لشاتي مي كان داري هيش كيما العيرود على الفساد اللي ما تسويش حتى وانا مربوط ما يوقفش لانت يدي هيجينا معاك صاحبي واصل واصل مش كي نلعب عدود الخسارة ما نعرف ايش من ايامات الزربوت وش بالحيطة خارب ايش كيما الركشة عند هود وين اللابس ما يوفيش نهابو العالي المعبود وعبادو ما تخوفناش هوني رب نهابو العالي المعبود وعبادو ما تخوفناش فاكت الوليد فاكت الوليد الوليد we can relate الوليد الوليد يعني عشنا في المواضيع اللي يحكي فيها فهمت بالنسبة للعبيد اللي عاشتها كبرتك كيكة يعني صح فالما نحط من الكتابة قلمي معيش وديما صنف موجود مستحيل نبات بلاش وما توفيش ريماتي ديما اللغة جديدة كلامي حقيقة ما تلقيهاش في جريدة جملة نولي صياد وقت اللي نقنص تريدة ونزل عليك الزلة مكة كان تلعبها ترمى ميتة عايش في جزيرة مخي ما تلقيها في خريطة نقنص فيكم نص فخي عايش في جزيرة مخي ما تلقيها في خريطة واي حاضر إلى أي مكيدة اللي أعطاني كلمة رجال في الأخر ظهرت عفيتة البارح ودي باريطة اليوم شددت علي وحيدة وقت المقت نصت قات مبقت قوتي كي نجيب قوتي حتى سري ما حكيتوش ما بيني وبيني كي لعن كبوت كي نب حتى سري ما حكيتوش ما بيني وبيني تنربط في خيوتي كيف المنداف نضربك علي عادين عالم انتي مستحيل نعلي صوتي غزرة منها باش نخاف بس لك فيني الفقر خل برجولية الوليد برجولية ما تنجبس يا علمك صح برجولية الوليد برجولية برجولي ما تخاف من حد شيء مهما تكون يا ولدي بشارك في الحرب العالمية الأولى صاحبي راي أبك مش تفضل لك غزرة هكا سوى في عرس سوى في الدار غزرة هكا مريق الجو كبير انا مش خارج الزبلة مريق الجو كبير نمشي نجيب له بصل من الاخر الوليد ظهر العملية خاطر امك تسب له باب لحومنا تحرق البلاد الرمازوتي صغار مشات تشوف في حل مش في ترمت لورا باوزيني في الفجاري يجي لحومنا تلقى الناس تدق في بالي هوني اللعبة لعبة مش لعبة ذراري حمرا يا جور سقف وقع وزوز الجراري والدولة لعبتها تحن على الزوالي هو في بالي لا امن ولا امان هوني لن يحيا الانسان هوني عشاش يعود لا امن ولا امان هوني لا يحيا الانسان الانسان مش حي اصلا هو تولد في تونس شي كبر في تونس شي عايش في تونس شي قعد ميت وجوك الفقر يعوج المسنان وتناكت ام الطفوله وزيد شيبو الشبيبه تونس حكايه مريبه كان القفه والهزان كان الذل كان الطحين مش من توا من نقبل بلاد في التحطيم يتضرب بها المثل هوني الطحانه تقنص فيك وانت تحب الدوله تعطيك من سك الفرزاز وتطلب في العسل نسمع الكلام اللي ضحكني وما يبكيني حتى كلام عكس العكس نسمع كلام اللي ضحكني وما يبكيني حتى كلام هو يقول لك المثال اسمع كلام اللي يضحكك وما تسمعش كلام اللي يبكيك ولا العكس اسمع كلام اللي يبكيك وما تسمعش حاسين ومش مشكل مانيش بيعي في الامثله ما هو اخسر كيفاش قلبها الاولى تسوى الوقت ما نركز كي تعكس الايام اللي هزيتهم على راسي هزوا زبي في اللوفام وبرشا كنت عطيهم قيمه طلعوا مش قد المقام برشا تمقص برشا تلحس وانا عليهم معلي سوري بلاد الهم وجوه النحس كي شويه عايشه في موري تفوها عليهم ما حنيت كل الكل كل فوري احسن احساس كي عريت على الناس كل نهار دوري البارح كنت نعاون فيك معاك بروح حتى انا صاحبي عملتها في توري صاحبي
ايه ايه ما تشبيك ساعة اليوم تسب فيا في ستوري وكي حنطرت كيف القحبة قلت لي سوري بلسانك الذبانة قشة تحب تحط فمك في فطوري وانتي كان جيت الشما نخليكش حتى ترضحولي ناس العيب والعار خيط ملخ النار غورة سرقة وقمار فيكم من عند عليكم معلي الاسوار مسبب لكم اضرار في الظلمه لابس النار فيكم من حندر تلعبها معايا حقار منك ناخذ بالثار لين تقول جوني مار لين تبندر وكان ظهرت غدار نعملك كيما الجيتار نعسفلك على الاوتار نخليك تكندر محلاني كي نتغايض وما خيبني كي نتحول كل بركان عليكم فايض للابد فعلوا قول عدياني مغلب عليهم قلمي شط بسماهم البومايه معري عليهم صور صور يا مصور مجتمعنا كرفي اصل ايش بيه معري عليهم مش مدخلني انا ايش فيك ساعه توقعنا شنيا متطور فيه لي ابها من صبات يمين في باله بروح مزور فيه المذرح والمفيك وجع داري المتهور واللي في بالي بيه منيك ظهر رنيك من لي نتصور جيت في قوم يسردوني في فرجوا الاولاد الرفليكس بتاع اللي يصور اللي يصور تحسه خايف عرفتك اللي عبلة عبلة خسرك لايك يشيد الواقع الكاميرا وتقع بقى شبيه يقع الخرشي والكذاب فيه اللي على العيب لزوني وما يحبوني شين خياب مني فيقهم كرزوني نحبنا كلهم كل كباب كل ليلة نتحاول جابوني نداوي روحي بلع شبنك بس عالجمرة نشد صحيح سكرت وستجل عذاب حتى كان مدم نشيح منموت كان ما حقي يتجاب متشعب تسطح حتى كان دمي يشيح منموت كان ما حقي يجيب حتى حياتي قد نيا سكرت الباب الباب اللي جيني منه الريح سلف كل واحد قلاب شعب الحلبة بيعطم حلبة يحبوا لعبة الحلاب تكتب عليه سعدو يتكب من اللي يكتب اسمه في الكتاب يلقى الشاب وين ما يشد بدنك في شباب وهالشباب واللي يستاهل السب نسب سباني عنده برشا سباب اللي يستاهل تسبيتها بالكل بلاد الشر وشو منطر الناس تاعها نتبندر ما تحشوها معنا اولاد البطانة ديما فيكم من كنطر ديما يقولوا لي ملا منظر نيك كوفر ولا عندر نقولها بالبكرة بتونسي سوق وانا فيه شعبندر تحبوا تشوش عالتندر بشتكيكم كلي كندر انتم مال عينك عمناي كين اما انا قاع عندر نسنا بيع عراشة والتحانة بينا واشية نظف الدراج الحشية دي كان من حشية ودي ما دي ترواتي ماشية فاير فاير عرقت بديش بلاش يا مخالف القطيع عايش كذيب وسط الماشية راشية لغتكم يزو بلاش غل الخصب دور انتم ما كليتو هب الذل والهولو هولو اما بس في السر سحبتو هبت ترضحولو طلع عنثى مش اضطر نعيش في قوم ما يمثلني والله وريوسكم يا رجال افعلوا اسوأ من ظن نعيش في قوم لا يمثلني فاكتو في الخرشي والشمال واللي بكلا مطمني قلت عليها ذا رجال يا اخي طلع رني رني كيما كرها بتكمال نفقم منو يزيني تلكلكم نفس الموال اللي يغريكم ما يغريني يلي طموحكم لموال كي عين عدوية تجي في عيني من الفرحة مخي تشال عبارة الشعب الفلسطيني حصر جنود الاحتلال الرفضة في غصب مدرحة وشامي تيحوا قومبان دعوة تممتي ورضاها بيهم اكتفي سخان هالملة اللي نعيش معاها قلوبك حل قدران والحقارة نمرها عليهم عايز سلطان بلاد الشيطان ياسر ملعون كل خطوة تلقى الدودان الوليد الزولية ما نحبتش عار سيجار ويخ يهبطوك سيلون كان ما تحب تعيش كبران والوزير اللي كرس مني مبعد للحبس دخلني هو ما عجبوش يفني ولدو فان يسمع معايا القصر والوزير اللي اللي ما عجبوش يفني وللحبس دخلني في الاخر بالكل طلع ولدو فان يسمع طبنا وسط عيشوا في حالة احتقان ما نستحق فيكم الحد نقولها وانا فرحان غلطة تخرجك من ناحيتي وبرا اسأل اللي خان نحسب واحد اثنين وثالث باي كل طحن وكل غلطة في حياتي راي باش تخرجك غلطة غلطة معايا من حياتي راي باش تخرجك تو سامبلومون برا احسب اللي خان واحد اثنين ثلاثة مش باش تبدل عملية لازمك تعيش هكاك الوليد مع الناس الكل حرفيا حرفيا اللي يغلط في حقك باي النستو من الاخر صاحبي هكاك ترتاح هكاك ترتاح كل منافق كل منافق وعلي عمل معانا العيب مانيش شافك عملنا البيه خذينا الخايب جاتنا منكم كلم صايب على العشرة متاعكم المان مانيش موافق تونس لافيتا بوتا لعري بطيح الكوتا يتقلقم نكلاشيتنا خاطر من الحزام اللوتا اما يتبعوا الخندوتا في لايف ويتها فوتا تحكي لهم على الجمال وهي في ضبوتها عين حوتا ميكوتا البلادي تونس نهداه كيف الموتى بالحياة عشنا فيها وكيما قال الشاعر لا ثورة ولا هم عليها ظهر القح بينيك وفيها ذبنا مليك ولاها بلادي مصب متاع مصايب وصايب من هاللي قلب والصبابة تصب وصبة حتى كيسك وشعب 2021 ما زالت ناس البيت في خب واللي في طبة ما تتخبى طبة ما كريناش الطب ودي مرة خلال بوكاتي اللي منحب قلبي في البلا مشكاتي كل الرب واللي شبيك كلاي برو كلاي 20 دقيقة صاحبي 4 دراج راك فاير ما وقفتش
تقول شاد بدون الزيت، شاد بدون الزيت فبطرف نار وقعد كل شوية طلع فك النار صاحبي نتحرقوا كل عالي عشر انواع قطو مدى الحياة وديما مسمي بسم الله وعايش راضي باللي كتب معاشر لغوالو لهوى لما مجرب اعتقدرت في وقت الغش الدمي تشي ضفيرة سكة مرت مش كي تشد علي فرد نكرس من رميان الورد هوني تغلب تاكل كرد البوما يمو سعد مجرد نعيش كتير في وكري نغني والسقط من مخي مطرد لمست البوما يمنش سعد مجرد تاني ولا متبني شكون يعاوني تحرد سولو عد دنيا متمرد وما نجبت حبكي نورد في عين امي مش اغزال على خاطرني مانيش قر خوك نتحمل مت... يس هذا اللي نحكي عليه صاحبي في عين امي مانيش غزال خاطر مانيش قرد تو سامبلومون تو سامبلو اغزر كيفاش قلبوا المثال اغزر وعرفت قلبه ورا اللي المثال هذاك راه غلط تو سامبلومون يعني مانيش قرد انا وفرد الوقت مانيش غزال في عين امي انا البشر اللي تشوفوا فيه مسؤوليتي ما نختلق شي اعذار ناقف نوصل ثنيتي بعد كل انهيار ودي ما نكتب لي الليل في كتيبه تنحي للدمار تقولوا لي ده بالله ديزولي تو هو الرفليق بيلي وري انه في اللي يصور فيه هكا تو كيف يطلع بصرافه ولا كيف والله نحب نعرفه من فازي والفن نتاعي جميل بالرغم ما قريتش بوزار لازم تتعب ليل نهار كانت حب على الانتصار كان قابل الانكسار برا نايك شد الدار وما تقوليش العرك جهامه هاول فيلي خاف من الفار ومش معناها راك معركي كان حليت جروندي كار هل عريبه تحشي فيه ونحط ايديا في النار كل رمضان يعزك فيها يودي حطيتنا في النار ميسوم في الافطار وفيه اللي نهار المرياج على الرسب بلون ضيا ستر فقت من نوم من غير مكياج ظهرت سرقة افاتار بلاد الغشة في التجارة كلها تعبت الدينار برشا جعلني كان حالة غورة سرقة جهار بهار تحبي خدمة في هالبلاد فديتي من قعدة الدار لازم عندك مؤهلات مؤخرة باهية وكونتوار ننتخب لا ما نحبش لا يمين ولا يسار على حق نموت نكبش ما نهربش مهما صار قلب الضو وما نقشك ناطري ونقلع الفنار اليسي تو ماي ستيلو يا غريب لا توارع عدويا باللي طول ليلك باش تعلف ويجيك نهار غلطة معايا عمر يدي ما يقفش يدي ما يتعبش يدي ما يفدش يدي ريقه ما يشيحش يدي كيسح هذا فوضى صاحبي هذا خرجك يعني اوه تنزيل كيما لعبة الحبار انت يلي تتزبر على لعبت لعبها ستار كي كنت صغير بوكي غني لك عندي ولدي يا حضار مشي في باله عمل لثار طلعت لوبة من الحمار ايش بيه جيعان وتحفي قصعة ما تخوش عليه ولا ستار وحكار مع ما عجبيه والبارح مش فايتنا قريب يلعب لي بيه تاريخك عندي مقيد مانيش ولا ستار وحكار والبارح مش فايت لي قريب يلعب لي بيه صاحبي تتبدل لعبات كي تشد طرف فلوس في يدي اعطيه مليون تا يتبدل ما عادش يعرفك ما عادش يعرفك البارح برك يكلم فيك هاي نعملوا قهوه اعطيه مليون في يده سي بون يا من حي توفى المليون وقتها يرجع يكلمك لوليد جينا سي يس في مخي قريب يعمل اوفر دوز بالرابو بالكلمات تعالى في البلاش بوز نص ساعه بوشاين وين قلمي بركان فايض بالنار وحالف يا خوب الدار من الناس اللي حتى اختاروا قالوا كلايك تبتو في بيجو ما عنديش بوس وعايش حر مدى الحياه واللي خلط بيجو ما عنديش بوس وعايش مدى الحياه عايش حر مدى الحياه تعالى يا بكاس عركتالو بتروتينات مش كي يبدا نتاعك روز ما تغريني يا فتاه وكيما صاحبي بلين دوز ما نعطيش كادوات باز الحرام اللي بالحلال نجيب الصوار على الحلم متاعي خالد ديما اشطر حياتي فقر عليا شادت كارد يا اخي عظمت وعظمك يا عظمت رونالدينو الجيرارد ملي انا ولد صغير خوك في البخت متاعي انطارد محلاها الدنيا بالله خاصي ضمرارد في وقت الغسرة ناس اقرب عليا دارت واليوم كي رجعت صح صدار نشوف في برشا وجوه صفارت يلي خليتني في الشدة وحدي انتي حنقوم وناح بيك كي الدنيا زهت لي جايني توت كل صاحبي برا اختني انساني وعندي كلمة على لساني باش نقولها لك باللبناني انتي امك يا صاحبي واحنا ديما دخل زبنا فينا ياك اللي ما تحبنا مورانا نما يطيح وديما شدوا صحيح حتى كانت عذبنا نخافوك انا من ربنا منكم جامي ترى عبنا ما فيكم شعبي بتحبوك انا لعبي ما نتحملو صبنا مجتمع بيم يحبوا ملا ليما كلها تعبت الفلوس قامونا لا انفجارة البحيم حتى ضميرك ليه سوس في بلاد يدي يدي برس امك برس يدي يدي تنفس صاحبي يدي تنفس يدي ماكش نورمال والله لا ونورمال يا الوليد ماهوش نورمال ماكمش تشوفوا في قمة التكنيك اللي صاير في التيتر هذا كيفاش يا معلم نفس نتاعه ويقعد لهيك وقت هذه باش تقولوا لي وسجل وسجل كل واحده ولو الفكره انك يحطها لك في تيتر برك حاجه مش عاديه جمله الراجل محبوس وطحن عليه فوز عشنا فيها موتك لا تهل قرود جمهوريه الموس في دوله علينا تتقاوى عيشتنا ماهيش حلوه
قلبنا طاولة بريمونتادا وجبنا الطرح بالقوة ما لازم في هو بالغصب ولا بالمروة تحشيه معانا أهوة مشنا الحالة نكنا الدولة وزدنا نكنا الفتوة ما لازم في هو بركان فايض من نهر الويل عالطحان المادة سواش خمسة دراج على فيل والكلام مازال مفيش لي عندك انتي مستحيل اسهل منه ما فماش بالرسمي بالرسمي ها وفيش نحكي اللي بالرسمي خمسة دراج والكلام مفيش ومزال باش يكمل هو بيدو قال راي صعيبة عليك تعرفش معناها صعيبة بالرسمي جيادي ما فماش رابريت مش رابريت الكل يعملوها الحاجة هذي الولاد تو سامبلومون خاطرها بالرسمي صعيبة راهو ما تقولش هو ديجا حافظ الكلام باش يخرج ويقعد يقول تي انا قلت لك باش رياكتي على نص بنص باش ما نتعبش خاطر لازم تكبتي لازم مخك مركز صاحبي صاحبي هيك لاي على بعض ونكلت في امك طاف طاف شكون هو؟ طبيعي من سيدي عمو ديما بعث الدنيا تنايك البارح طبيعي ماني شرب باش يديروا لايك ولا باش يقولوا هذا دمدوم الراب من صغري بيها مغروم صبح نكتب منذوق النوم فني برشا وتني نصلح حدي هذا يا شيء معلوم او قلنا الراب عطيته من دمي في شرطه في الحبسه ترمي تحت عشن عام في قياس النمي نيك في الدوله تشبك نسيت امي مرتي اخوتي والمحامي هما اللي في الضيق لقيت شعب البوماي اللي ظهري حامي في المحاك معايا ما نسيت مازال ما يخلص بي حد فيكم ديما مغلب عليكم مازلتو متحبوش تحتيرا ما تحبو كاني كان والديكم وزادة تحبو الغدار ساقط مكار تحبو الخرشي للعشرة ناكار واللي حبي عشراج المستحيل يعيش وسطيكم كويتوني بالنار درتو المحال هاني صح سطار بيدونا درار كيما طارزان في الأدغال عايش معري عليكم تولي هارد هارد الوليد هارد يدي كاسح كاسح لحبيب لحبيب ضارب صاحبي ملا فوضى قاعدة تصير ما تسألونيش بني بقولش هاو البيت تبدل ما عندي علاش باش نقول خطر تحسوا البيت تابع لاخر اما فرد الوقت مش تابع لاخر صاحبي ما يتعبش ما يقفش ما شاء الله محسن صح قلت في بلاد الوبنة تتزرع وين الشيطان زرعته زرع حبيت نطلع استاذ يا اخي طلعت شاع شوارع معنا اياك ديما نتفرع ديما نيك فيهم ابقى الميل بارع مجتمع يا سركي سبي ديما مهندل وروح وزلع في جرتكم عشت نكنش العام 12 مبنش في تحينكم وعوشكم نتفرج جادك علاش في لغتي نحرش انتم اللي فيكم ما يثمرش من لما تتعشرش انت على شكون يحكي ما تسالونيش خاطر يحكي على الناس الكل الناس الكل الناس الكل الناس الكل شفتوا اللي بيجيو تفرجوا في الرياكسيون هذا الكل يحكي عليكم انتم تحبوا فلوس البزاق انتم الحب نتاعكم فرش في حفره قحبه ياسر ملعونه نيك الحب سبيت مسبب ناس عايشه فيها ممحونه كلها ساكنه شيء عاجب واللي وعدونا قالوا انتخبونا بعد ما ربحوا ما ادونا الشك في اللي ظلمونا كيف حكمونا البوما يدزوا وهرب كالعاده حاجي فيهم قلمي زروه تلمهم من ردمهم من يكمهم خاطر عفاده في القراءه عمري معدي والتو ما لقيتش بخلف فريد لك تنخير وشكون اللي حارب الدولة قدي مستحيل كان روحي نهدي اللي يعجبك فيه اللي يعجبك فيه راك تاخو حقك صاحبي هاوكا قال بخلف في فريد لك تنخير وشكون اللي حارب الدولة قدي كنا نعرف وش عمل فريد ويقعد لتو اسطورة صاحبي ها تقولش يعني ما يحترم ليه يحترم اللي لازم الاحترام على خدي باللي قالوا عليا وحكي وما زلت تذهب وعمري ما نصدي ومعري عليهم في بعدي في دولة دعارة ذقنا المرارة كي قلنا بحنا ما ناش خطارة عزيمتنا كيما الألغام تكسر البيبان المسدودة حاربنا كل بيت وخسارة حشيناها معاهم وعن جدارة ما وقلنا منك العام كتيب ديف برشا مخاخ ما نحط بلاد النفاق والقحافة تتحيط باللبسة شيك ناس عايشينك سكلافة وسكتة ملت منهيك نفاق وياسة سخافة خي طلال لا يوريك يحبوني ربي لهم بنظافة وتلفزهم تحكي عنيك مخاخ محوثير يحبوني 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 هو يحبوني نربي لهم بنظافة وتلفزهم حرفيا تحكي عنيك يعني اخذ العبيد اللي قاعدة تحارب فيه راي هي تعمل في الشيء اللي كل كلي مقلقة اكثر منه يعني ساعة حط فيش قارة طيش فقر ببالة حكمونا قتالة في بالنا خفوا ربي طلعونا الشالة طلعونا الشالة في دولة زبالة حكموها جابة ردوا هيك اللوكالة نعبد ربي جلالة مش الصنبة اللي قدام المنقلة والعنوان ديما باب جديد بورتيان هوني المادة هاوز المكان هوني قلمي فايض بركان عطا حنا ولا عديان نقمع فيهم مانيش ندمان خطر على حقي ندوان بلاد غريبة كل يوم مصيبة بلاش كتيبة والله يشدني لدمان نحب الموسيقى من زمان ملي كان فما والكمان كحكي تصدق قبل حق نطقت في وجه ساقط عيني براقت والرابع شقت لين في علقت معلقة البركان برو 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 مش بشيخ مش بشيخ مش بشيخ بدنا نزرمي ونحصل في الفرصة قالص نحصل وساعة البال ما فمش في مخي زحمة زي اللي في مصر عمري ما ننقر في القصر باب جديد والدنيا مكسر تظلمني وتحبني نسكت بالك فيكم ما قلت حي النصر في دور عفوزة ملا خورتي تعشى لك المكسر
بوردي وبالحلال نجيب سواردي وين ما نمشي خليك مرضي فقوم نثبت الكل ويتثبت وانا عليهم ديما شدت كاردي عطل لي مشان نغاردي معهم مدو فاش البارتي ملا جيبونا اعضاء المجلس الكل مدى مسكتونا كاردي بلاد تحين الفاخر والجيد عريان يسلف في ميت ما بين عريبة مطموعة عايش حر وما عندي سيد ابدا محسي ما مبيد تكتب يا تاريخ وزيد قيد البومة يحشاها مع المجلس قبل ما يحشوه لهم سعيد تحبك البومة يحشيه مع المجلس قبل ما يحشي هولو مسعيد صح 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 دي بيت تترمى تمنيك برا نايك اسمع الفروخ وكانك سميع قلمي سربيك كلام مذهب زي المصوخ عدو ياناك ودم بشيدوخ فسختو بالفسخ والفيسوخ وجيني حبي عاود البارتي ويسبي من الربوخ في بلاد الغورة والسرقة تتعب تشكى ما تلقى هوني الطحنة تعسى عليك وبعينيها تطير في البركة كلامي ذهب ما تبيعش في بركة مفيس برابي مش بالشركة نلعب زيه ما نحب الشركة وديما حاضر لنهار العرك واحنا سلاحكي زبي ديما احنا سلاحكي زبي ديما نكنا الكل برشا عازمة نكنا الكل برشا عازمة في دولة قحبة ماليها قمة في دولة قحبة ماليها قمة جينا باش نفك الغنيمة وديما سلاحكي زبي ديما في الظلام فارع نقول في الحق بكلام الشارع ديما نفوت الخط عصبة للسلطة وعصبة للي عنده مانع ديما مكرز عليكم شانة نشفي فيكم ديما زالة واني باب جديد ما عشنا عبيد احنا ملوك الشوارع الرب غرام حياتي عمري ليه عطيه الرب غرام حياتي عمري ليه عطيه سخري ذكرياتي في غنيات تحكيه سخري ذكرياتي في غنيات تحكيه ديت من حد شي ما نكسب شي اليوم عندي جمهوري عبيزيني قلمي الموضي بيه تبليد قلمي الموضي بيه تبليد في عزم احنا بالصبر قويت قال لك بديت من حد شيء توا عندي جمهور يملى زينية الولاد حرفيا يعني سمحنا بالصبر كويس في بلاد الباطل والمليون عادل قلت الحق علي تقاضي دلي ليها ليها جميرة خي يحكي يحكي على روحه يحكي على روحه تزيد عصبة ليها كان باسيت بعد الكفارة شن الف غارة ونسبة بالحارة قلمي العقيد أهلين عقيد هوني الرب حروف وجعة ما يتعداش في الإذاعة ولا ضارب ولا ولا ضارب ولا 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 في حقيقة أمه ما زالت من بالوجعة قلمي بركان فيض مسمعة 30 دقيقة موش أي شعة ما وقلنا أنا وصاحبي بلينجوس على قريب مني كو ساعة تتسكر المونجل جايتكم جايتكم الزام وفي وبعد عليهم الماء وما دامهم هما قليل تربية يلزم زبي قليل أحياء أليسي بومائي دورو دورو معري زبو برا صح هكا نكونوا كملنا رياكسيون كلاي البركان 2 بارت 2 زاد الاولاد لهنا نكونوا كملنا التيتر ان شاء الله تكون عجبتكم رياكسيون الاولى وان شاء الله تكون عجبتكم رياكسيون هذه كما قلت لكم متوقع برشا فوضى وصارت الفوضى يا صاحبي ديزولي كان شعير ديزولي كان اسمع فوضى صاحبي ولا فوضى قسم بالله مالا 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 يدي راو موقفش يدي راو التكنيك بيت كتيبة فاكتويت حقيقة حكي على روحه سب العباد سب الببليك سب العباد اللي يستحق السب العباد اللي ما يستحقش سب سبها يودي على بعضه صاحبي فرد الوقت خليك كل بالرسمي كل دقيقة تستنى في الدقيقة اللي بعدها ما حبيتوش يوفها اما فرد الوقت شيخ على خاطر فما تيتر ساعة كامل جاي وانا معاكم الوليد يا ودي قلت لكم سهري يا ودي عندكم جمعه ولا جمعتين سهريات حاجه مش عاديه فهمت كيفاش دونك الوليد ان شاء الله تكون عجبتكم الرياكسيون ما نكذبش عليكم تترعجبني على الاخر ومتحمس فوق ما تتصور الساعه الوليد علاش على خاطر كان نص ساعه وفوضى كيف ما هكا وطلع قد كلام وما لا صاحبي ساعه اش باش يصير وفما يدور لي بلينغوس صاحبي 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 ما تنساوش لوليدكم ومونتيريتكم دنيتكم اجواءكم مرحبا بكم كيما وعدتكم راني ديما موجود ان شاء الله تكونوا ديما موجودين وديما تكبروا الكوميونيتي تكبر اكثر واكثر الوليد رانا معاملين عليكم ما تنساوش السيبورت نتاعكم نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن بيس اند لوف الوليد انستغرام جديد بيجي ماترياكشن 22 مينسكول مشيو غادي ها ها انستواي